بسم الله الرحمن الرحيم. يا حكيم يا قديم يا ذا الملك والملكوت، يا عالم يا حاكم يا ذا الملك والملكوت. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. يا بعيد يا قريب يا ذا الملك والملكوت، يا ظاهر يا باطن يا ذا الملك والملكوت، يا مبيد يا ودود يا ذا الملك والملكوت. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. لا إله إلا الله الحليم الحكيم. يا مدبر يا شديد يا ذا الملك والملكوت، يا مصور يا مفيد يا ذا الملك والملكوت، يا محمود يا معبود يا ذا الملك والملكوت. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم، والله بما تعملون بصير. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا الله هو العزيز الحكيم. يا علي يا شامخ سبحان الله والحمد لله. يا كافي يا شافي سبحان الله والحمد لله. يا سند يا صمد سبحان الله والحمد لله. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. يا ظاهر يا باطن سبحان الله والحمد لله. يا محسن يا مجمل سبحان الله والحمد لله. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. يا جليل يا جميل سبحان الله والحمد لله. يا مفتح الأبواب سبحان الله والحمد لله. يا منعم يا مفضل سبحان الله والحمد لله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام مؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. أشهد أن الله
على كل شيء قدير. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.